مرحبا مرحبا، كيفكم كيفكم كيفكم؟ بحبكم كثير، انا بحبكم كثير كثير كثير. واللي بحب فوني يحط like ويكتب comment انه انا بحب فوني، و subscribe. اهم شيء اهم شيء ال like. طيب like و comment، like comment، اكتب تعليق. طيب يلا هين بدي افرجيكم كيف بيسووا المعجون. معجون ايه، اول شيء جيبوا طحين، هاي كاسة طحين واحدة، بدير كمان نص، نشوف شو تطلع معنا. جربوها بالدار، جربوها بالدار. طيب جربوها بالدار زيي. جيبوا هيك شوية ملح، تقريبا ربع، ومي نص كوباي، وبتجيبوا زيت، زيت بتحطوا كمان، و4 معالق ليمون، 4 معالق ليمون. بعدين ممكن ادير الطحين عشان يكون منيح، ضل خلي ربع شوي. طيب تفركوا منيح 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 منيح، تعجن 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 لما تصير معجونة. طيب ما تنسوش ال like. طيب وبتسووها بالدار، حكينا طحين وملح ومي وزيت وليمون حامض يعني. طيب خربط زي هيك، خربط زي هيك، خربط زي هيك، خربط زي هيك، بتعجنوا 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 لما تصير معجون. طيب انا بحبهم كثير كثير كثير، واللي بحبني يكتب انا بحب فوني. بدنا نشوف مين بحب فوني، يكتب لي بالتعليق تحت ان انا بحب فوني. ايوه هاي شايفين؟ ضل احرك فيها زي هيك، عجينة منيح. هاي بقسمها زي هيك، هيك صارت معجون. يعني قديش حطينا طحين؟ حطينا طحين كوباي وثلاث ارباع، وبتجيبوا ملح تقريبا فوق الربع بشوي، وعندك مي تقريبا نص، وزيت تقريبا نص نص كوباي، وعندكم ليمون حامض 4 معالق كبار. ها بعدين هاي المعجون سووها مناظر شو بدكم، هيك سوي بدكم تسووها زي الحية، بدكم تلعبوا فيها زي ال football هيك. ها هاي الكرة قدم سووا زي هيك، شايفين؟ هيك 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 هيك. وبعدين كمان شغلة بدي احكي لكم اشي مهم، بعد ما تسووا هيك الشغلة بنفع تدهنوها، تلونوها، هاي الالوان بنفع تلونوه اللي عندكم بالدار زي هيك. شايفين؟ انا لونتها، كل واحد بحب شو اللون، انا هيك حبيت اللون، حلو حلو انا حبيته هيك. شوف كيف لونها وشوف ايش الفرق هنا. طيب وبرضه كمان بديش اياكم تعذبوا الماما، واحنا اليوم بحجر منزلي ممنوع نطلع من الدار عشان الفيروس اللي برا، فاحنا بدنا نكون في الدار نساعد الماما وندير بالنا على الماما والبابا، وبرضه كمان نعمل فعاليات حلوة ونلعب ونسوي زي هيك، نلعب مع الاخوات، ودير بالكم اخواتكم واخوانكم. وانا بحبكم كثير، واللي بحب فوني يكتب انا بحب فوني، اللي بحب فوني يكتب تحت انا بحب فوني و like. طيب يلا bye.